ولا هذا، وكيخسر فيهم واحد الكروه ولا شنو هي. انا كتعجبني هاد العائلة هادي. الماكينة ديك ديال 20 كيلو بلاش، وقلت له حتى كتعجبني وهاد عيشه ما شاء الله تبارك الرحمن. ولا الناس نخليو لك التعليق قال لك ديك البيبان بغيتي تهرسو. زوينة. غتاخذ ديال الباب واحد وغتاخذ داكشي اللي على قدك. اخويا جدك فين تفلق 10 ديال المليون دي لاباس. اي والله. ومش كاين متبعين اللي شافك كيقول عنده فلوس، والله ما عنده، راه كيجبد غير داكشي اللي قلت له اللي كيشوف هكا وكيقول هذا راه عنده مقار، والله ما عنده. مسكين كيبغي يدير بحال عرفتي دوك النوع اللي كيبغي يدير داكشي الواعر ويكرز على عينو كبيرة، عينو كبيرة. اما الفلوس اقسم بالله ما حتى انا عيني كبيرة والله الا بحالو عيني كبيرة. كنبغي كلشي يكون زوين. يقول كيسعاو. بالعكس علاش كتسعاو؟ اللي كيصيفط لي شي حاجة ما يصيفطليش، فهمتوا؟ راه لقاش بزاف ديال الناس. ما ديش على كلام الناس، ما ديش على كلام الناس. اليوميات ديالنا وهادشي اللي كنديرو والاصلاحات، يعني من اول ما بدينا بارطاجيتها معاكم والناس كيبغيو يعرفوا هادشي هذا. في الحقيقة كتسارينا بارطاجيوه الناس اللي تيبغيو ياخذوا فكرة والله الا يستافدوا. والله الا استفدنا، استفدت انا بعدا، استفدت مني بالنسبة انا عايشه ماشي عايشه في المغرب، استفدت. يعني كانت القضية عندي راه مزيره، قلت خليتها نمشي نشوف ونقرا التعليقات ديالكم. يا جبل ما يهزك ريح، خلي اللي بغى يتكلم يتكلم. يعني الحاجة اللي صالحه لنا والحاجة اللي ما صالحناش، وفعلا ها حنا قرينا التعليق ديالكم واستنتجنا بان يعني ماكينة الصابون ديال 20 كيلو ما صالحاش، بان ديك الثلاجة يعني ممكن اننا ناخذ ثلاجه اللي هي ناقصه في الثمن بالنص ديال داك الثمن، 1.5 مليون، وغتكون عملية. ويعني ايه كلامك صحيح. غديرها هذيك غديرها حتى الاخرى. زيد على ذلك انا دابا علاش خديت من عندكم لقطات وكنحطهم في اليوتيوب؟ حيت كتعجبوني قسما بالله، مو على الفلوس ولا على هذه، ولكن كتعجبوني. ملي بديت كنتفرج فيكم ملي بديت كنتفرج فيكم كتعجبوني وتستاهلون، وغنبقى كل مرة نحط story فيديو شوت، يعني فيديو صغير. ما يمكنش غادي تستغنى على شي واحد فيهم، ال micro-ondes تبقى بلاصتو خاوية. خلاص متبعين والله ما كيسعى شي واحد كيسعى الله عز وجل. يا جبل ما يهزك ريح، خليهم يقولوا يتسعاو، خليهم. بالعكس مسكين كيدير داكشي من المال والخاص، وحتى المال والخاص ما بقاش عنده مسكين. ايوا ان شاء الله خير باذن الله. يا راه ماشي بغينا تبدير، لا انا لا، هو غير مسكين، هو كيبغي يدير شي حاجة اللي زوينة، كيقول لك انا الكوزينة درتها غالية حيت عينو كبيرة. ندير شي حاجة وما يمكنش. شوفي وما يمكنش ما شاء الله. شوفي كوزينه دايرها بالثمن، كوزينه تقريبا راه مديوره واحد.